السلام عليكم أهل عز سنديات مددي الله منا يا رب تسليما أنت همينا أنت همينا أنت مولانا أبركنا سنديات مددي الله منا يا رب تسليما خلقك الفرقان قالوا كالفرقان إنما أنت كفوت بين خيرات منبع البركات أنجي من قربات ذكرك الأسماء يولو جميع الأوقات أنت همينا أنت همينا أنت مولانا أبركنا سندي يا طه مددي يا الله منا يا رب تسليما علمك للمو فاك شرفك شرفك المرسلين صبرك الصبر قدرك القدر إنما أنت كفوت بين الخيرات السلام عليكم.